اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تكون لنا شفاء من كل داء. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تكون لنا فروجا من كل بلاء. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تكون لنا تحقيقا لكل رجاء. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تكون لنا قبولا لكل دعاء. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تكون لنا إصلاحا لجميع الأبناء. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تكون لنا وصلا لمراتب الشهداء. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تكون لنا بلوغا لحياة السعداء. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تكون لنا نجاة من كل عناء. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تكون لنا بعدا من كل شقاء. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تكون لنا نصرا على الأعداء. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تكون لنا شفاء من كل داء. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تكون لنا فروجا من كل بلاء.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تكون لنا تحقيقا لكل رجاء. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تكون لنا قبولا لكل دعاء. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تكون لنا إصلاحا لجميع الأبناء. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تكون لنا وصلا لمراتب الشهداء. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تكون لنا بلوغا لحياة السعداء. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تكون لنا نجاة من كل عناء. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تكون لنا بعدا من كل شقاء. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تكون لنا نصرا على الأعداء.